ايه الوداد غادي تربح السيتي، ولكن خاصك تعرف حاجة واحده. هاد ال message اللعابه ديال الوداد سمعوا مزيان، ونتمنى يوصلهم هاد ال message يتبارطاجا au maximum. سمعوني اخوتي كاملين، حنا معاكم وراءكم، كل المغاربة معاكم، ولكن خاصكم تدخلوا بعقلية 11 انسان ضد 11 انسان، 11 بشر ضد 11 بشر. ما تدخلش بعقلية هذيك راه السيتي. الا دخلتي بعقلية هذيك راه السيتي وفرقه كبيرة و Champions League، غتعمروا داخلين خاسرين الماتش، بعقلية déjà خاسرين الماتش. دخلوا بعقليات هادوك راه انسان بحالو بحالك، عنده عينين، عنده ودنين، كيتحرك بحالك بحالو، انسان بشر بحالك بحالو. غتقاتل، غنموت معاه في الطرح. طبيعة الحال ما غتحلش اللعب مع السيتي، غتقبل الواقع وغتعطي الكره للسيتي، غتكون كره عند السيتي، غترجع اللور bloc bas، ولكن غتموت معاهم في الطرح، غتقاتل، دمك تحطو في ال terrain، تقاتل. هذاك راه بشر صاحبي. الا دخلتو بهاد العقلية غيجيب الله التيسير، قسما بالله الا غيجيب الله التيسير. ما كنقولش لك باللي تقدروا، ما كنقولش لك زعما راه صافي راه هادشي كافي باش تربح السيتي ولا تجيب معاه تعادل، ولكن العقل الباطني ديالك غتهاكي، غتصيد العقل الباطني ديالك وغتدخل بهاد العقليه، والله العظيم الا غيجيب الله التيسير. عقلية بشر ضد بشر، 11 لعاب انسان، 11 انسان ضد 11 انسان. السلام عليكم. ما ندخلش بعقلية هذيك راه السيتي وما عرفت شنو، ونموت معاهم في الطرح تقاتيله، وغيجيب الله التيسير، وحنا معاكم ومربوحه ان شاء الله. تفاءلوا خيرا تجدوه، نتفائلوا، تفائلوا الدراري. السلام.